الله. القصيدة يقول مات جدي وحاصرينا المقبرة من كل مكان. الله. ولمينا انواع واشكال التفك. وين؟ وعلى روس الزلم كسرنا الحساب المفطح والبيارغ والفشك. جسمتوه. على روس الزلم. حلو. كسرنا الحساب البيارغ والمفطح والفشك، والمهوس حضر قدام يوم. ايه. خذ مليونين شيخ نعرف. الله. وقال لي يدك كلف كبير. راح وصفه بالكرم حاتم الطي. الله. وراح اصوغ له صياغة كم وصف. صقت هوس عليه هوسات ابد ما كان نبشانه. خطيب. او سواه مثل ابن شداد بالطق الفردانه. واذا صار المحل والعوزي تلت لحم ذرعانه، سواه بالطق جيدومه وبالعوزي تلت هدومه، معدل كله سولف بيه. معدل كله معدل. سولف بيه. ويدي اي جد بالتابوت يلطم. للاسف ما حد يسمعه. الله. انا سمعه وما اسمعه. يصيح بس ردوا علي ولكم اقروها الوصية، هاي وين وذيك وين، غدت يلا ونار كبره، تقول كان صاير هجوم واستحليناها المقبرة. استحليناها المقبرة. استحليناها المقبرة. عافية. ومن رجعنا صارت على الحسان هوسه. تطالبا. من رجعنا صارت على الحسان هوسه. اي. وابوي يظل بهاي حاير، او شيخنا كل ساعة يحمق ضل بس يشرب جقاير. الله اكبر. يصيح جيبوها القواير والنوب رجعوها القواير. او هيك خلصت فاتحة يده طلايب. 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 والمفطح من كلوه طشوا عمامي. وابوي رد للبيت خايب، لا رفاقه ولا قرايب، بس اشوف انعمت نوعه وقاصه يوز القصايب. الله. بس اشوف انعمت نوعه وقاصه يوز القصايب. صار ليل. صار ليل. وابوي صفنه تاخذه وصفنه تجيبه. يصفق جفوفه ويونونت العليل. وكنا سمعه يحاكي امي يقول خرج الفاتحة كلش ثجيل. يا هو اللي يشيله. وانا ما سويت زين. ابوي وصاني وصية. قال لي تريد استراح يا ابن باكر من نموت لا مفطح لا بيارغ لا سلاح، بس اريد انفرد منبر للحسين. اي والله. وتذكر الراحة غريبة وعينها صوب الرماح. الله. تذكر الراحة غريبة وعينها صوب الرماح. يا ابن هاي الكبكبه ترى ما بيها خير. اي والله. كان رايدنا انا اروح بسلامه، روح دور بالعشيره كم فقير وقسم فلوس الفشك بين اليتامى. باكر الثور القيامة، وعلى كل شيء يولد حساب وكتاب، لا ندور على العذاب، لا ندور على.